وانطلق الحرامية مسرعين إلى السوق للبحث عن رجل واحد بها سلسلة. لكن ما حصلت منا. شوف والله هاي الرجل. ايه؟ لك قليل أدب، انت ما تستحي. ما ادري عمي. وحل منتصف النهار والحرامية يبحثون في السوق. اقول يا الربع روح انتم، راح ابقى لوحدي بالسوق، بلكت الله حصل هذا القلب ابن الكلب. شو تقولون؟ مو خوش سالفة؟ ايه هاي هي. يلا خلنا نروح. ايه الله، هذا شنو المحل الجملة مبسط؟ هذا اكيد عنده سالفة بربورة، ابو المفاتيح هذا. السلام عليكم، شلونك يابا مبسط؟ عزين بوين، عزين عزلنا، واحنا معزين من زمان. فاتح مطعم انت حتى عزين؟ اي والله عزلنا ماكو بعد. اقول لك لا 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 ما ادري، ما اعزل ما اعزل. يلا اعترف لي انت. ما ادري والله. اعترف لي مكان الذهب وين؟ اي والله هاي سالفة هاي. طيب لا لا لازم تقول لي، هذا فتحت القفل يا هو. وانطلق صاحب المفاتيح وندليه على باب علاو بابا. اي والله يلا روح ولي منا. شعوان الضب. دا روحنا عادي تشك ببطنك هسه منعون ابو لهل. يلا هسه تمام، هسه الزعيم راح يكيف، بس لازم اشخبط على الباب دائرة. صار الباب مال دعبل. هاي شنو هاي؟ فاتحين صبورة شخبطوا على الباب منعون الوالدين. اسفين لبانا باب تاهين، شخبطنا على الباب، عذرينا عذرينا ام الشباب. هذا مو راح مبين، حط على طائرة على الباب، عندنا سالفة كبيرة. وهذا الطباشير يذكرني بأيام المحد، كنا نداوم بالبنشرشية. خلنا ننطلق. وراحت مرجانة تشخبط على بيبان الوادم باب باب حتى يضيعون الجماعة بيت علاو بابا. أكيد أنت متأكد شخبطت على الباب دائرة؟ هذه الباب وصلنا. سيد اضغط الباب في دائرة. وأنا؟ وهذا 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 في دائرة. شنو هاي؟ قال باله برتقال، اروح على السريع. يلا تشوفونه وين الباب؟ هسه لا سيدي لا ما ادري. يلا اخوي روح للاعلى وعلى السريع يلا. الحقوني الحقوني. يلا ولكم روحوا، يلا دوروا على المكان، يلا دوروا لي مكانه وين البيت هذا؟ صار سيدي. وانطلق الرجل الاخر وجاب وياه صاحب المفاتيح، وهم خلى دائرة حمراء على الباب. هاي شنو هاي؟ يا ابويا خلنا اسوي دوائر على الباب. هاي شنو هاي ابويا؟ كان ما لقيت الباب لهسه؟ يلا روح الله وياك للزهراء قبل. يا ابويا لحقوني. يلا ولك خذ هذا بالمفاتيح وخلي يدلك على بيت علاو بابا، مو تشلب مثل ذاك. صار سعيدي. وعاودوا الكرة مرة أخرى للحرامية، وراحوا يشخبطون على الباب دائرة حمراء، ولكن مرجانة عندها خطة عسكرية وهي أن تضع على بيبان الوادي الدوائر جميعا. حتى أنت ما دبرتها، تروح ورا أخوك للصحراء. يلا على السريع يلا. لحقوني يا أبويا. وقرر زعيم العصابة أن يستلم المهمة بنفسه لأن جماعته ما دبروها، وأخذ صاحب المفاتيح معه ليدليه على الباب، ولكن هذه المرة بخطة غير خطة كالعادة. السلام عليكم، بيت حي الجبار. أنا متيه البيت من الصبح لهسه ادور فيه، بلكت الله بات عندكم الليلة، لين تأخر الوقت. هلا اخويا، حياك الله. يا هو بالباب مرجانة. هلا عمي، شلونك؟ عندك جاي؟ شكلك ما يساعد. ها؟ شنو شكلي ما يساعد؟ الله يا بالباب هذا، ها شنو هذا؟ ها شنو هاي؟ عمي يلا صوت الحصن هناك وتعال حياك الله، البيت بيتك، شو نسوي نطردك بالليل؟ لا عمي رحم الله والديك. هذا جابه هذا، هي هاي جاية طايح حظها بالنص الليل، سرسرية ما يستحون. اقول لكم يا الربع، احنا راح نقتحم نص الليل. اعطيكم كلمة السر، هي مياو مياو، تطلعون راسا، مو تشلبون بالبراميل، اطلعوا. خوش. شنو هاي؟ ذول على الحرامية السرسرية. عمي عليك سوالف كارثة. هاكم جبتكم نومي بصرة أصلي. رحم الله والديك، هو هذا اللي اريده، نومي بصرة مضبوط. اشربوا ألف عافية. رحم الله والديك خويا. هاي شنو؟ خلنا نسد البراميل. خلصت من هاي السالفة. خوش نكتة هاي، ضحكتني. اذا تريد بعد انا اقول لك، مرة واحد صاروا اثنين. شو سويته؟ قديمة كلش، عندي نكتة احسن منها، صير قصة. شاقة وياكم. لبالي عندكم نكت فيها حظ. شنو هي؟ شنو هي؟ عندكم الحصن فلتت. هاك فلتة ولك، انت حرامي، انت زعيم الحرام. شنو هي؟ تكفو. اجاتك اليوم ولا قلت لك؟ تعال ما كفلته. دير بالكم يفلت من عندكم، هذا هو الحرامي. تاك تاك. اقبلك ما خليك تجس علي بابا لو شو يصير. دوكري بالنار على والديك. هاك هاك تاك، يلا هاك يلا. شنو يا مرجانة؟ يلا يا ابويا لحقوني. لا تخلينا يفلت، هذا راح يروح للذهب بالمغارة. يلا وراه. ذهبي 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 يا ابويا افتح يا سمسم. اقف لك، اقف سرسري، اقف. قضيناه. وتبين لنا في هذه القصة أن مرجانة كانت بطلة العالم في المصارعة، وحاملة على الحزامين الذهبيين في WWE. الحقوني الحقوني الحقوني. وعادت المياه إلى مجاريها بعدما لقوا علاقة ساد المجري.